السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في هذا الفيديو الثاني ان شاء الله في السلسلة ديال تعلم برامج ديال ال Office وكذلك Photoshop. ان شاء الله غادي ندوزو له. اذا في الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي ندوزو لواحد ال programme اخر اللي هو حبيب المشاهير اللي هو Excel. اذا ان شاء الله غادي نشوفوا Excel، غادي نديرو فيه ان شاء الله شي عمليات حسابيه هكا خفيفة ظريفه، غادي نتعرفوا عليهم، وان شاء الله مع الوقت غادي نزيدوا نتعمقوا في حوايج اخرين. فقبل ما نبداو، جيب لي خويا واحد كوسة تاع اتاي وبسم الله. اذا فاش كندخلوا لل Excel، هذه هي الواجهة اللي كطلع لنا، وهنايا كيطلع لنا بزاف تاع الحويجات. يقول لك واش بغيتي دير formula، tutorialات. يقول لك هنا كاين بزاف تاع les templates. اذا هنايا كما كتشوفوا template، كاين هنايا l'agendaات، كاين مخططات السنويه، كاين ديال الدخل، كاين بزاف ديال الحويجات اللي ممكن تاخذوهم هنايا كاينين في l'application اصلا وتخدم عليهم. اذا حنايا غادي نديرو blank workbook. اذا حنايا غنخدمو à zéro. كما قلت، الشكل هنا تختلف لكن الوظيفة هي ذاتها. الحاجة اللي كتميز Excel هو انه برنامج اللي كيعاونك مزيان، ماشي برنامج اللي تدير فيه كلشي à zéro. مثلا انا بغيت نقاد واحد السلسلة من 15، يعني مثلا بديت واحد الترقيم 15، 16، 17، وبغيت نزيد 15، 16، 17، 18، 19 حتى مثلا 50. الا جيت نكتبهم يدويا بحال هكا غادي ياخذ ليا بزاف تاع الوقت. فاشنو كندير؟ كنكتب مثلا غير 15، 16، 17 ولا غير 15 بوحدها، كنكليكي وتنجر. اذا كنكليكي، كنجي لهاد لتحت هذا حتى كتولي la souris بحال هكا كحلة، وتنجر جهة اليمين، هو غادي copier ليا داكشي. هنايا اختار انه يدير لها copier، يعني 15، 15، 15. انا ما بغيتش هادشي، انا بغيت يزيد من عنده. فكنكليكي على هذا المربع اللي طالع هنايا ياك، وكنكليكي على fill. ملي كنكليكي على fill هو كمل 15، 16، 17، 18، 19 الى اخره حتى 37. بغيت يزيد يكمل ليا، غادي نجرب بحال هكا وغنكمل 43، 45 الى اخره. كذلك هذا الشيء افقيا. دابا الا بغينا نديروه عموديا، نفس الحاجه، غادي نكليكي بحال هكا وغادي نجر، ها هو كوباهم ليا. غنكليكي على داك المربع، غادي ندير fill، ها هو كمل ليا 15، 16، 17، 18، 19 الى اخره. صافي. وهاد القضية هادي، هذا هو ال principe ديالها، هذا هو المبدا تاعها. ممكن انني نزيد بها لقدام. كيفاش؟ ممكن نسيليكسيوني هذا العمود كامل ياك، هاد ال colonne كاملو، ونجربها بها بحال هكا، وهو غادي يكمل ليا الحساب افقيا وعموديا. اذا غنجي لهنايا، غادي ندير fill، وكما كتشوفوا 15، 16، 17، 18، 15، 16، 17، كمل لي الحساب افقيا وعموديا. مزيان. اذا هذه اول حاجة شفناها، غنمسحو هادشي كامل. اذا نشوفوا دابا الا كان عندي واحد الجدول، نخليو هذا الجدول هذا نيت ولي معنا. اذا مثلا عندي هذا الجدول هذا بغيت نطبعو، الا جيت نطبعو سواء غادي ندير contrôle P اولا غادي نجي هنايا ال file وغادي ندير print. ما طالعين شي معلومات هنايا حساسه، طالعين خصنا نعيدوهم، ما طالعينش. اذا كليكيت هنا على print، كما كتشوفوا الجدول تاعنا غيتطبع بحال هكا، صفحة بيضاء. حنا ما بيناش صفحة بيضاء، بغينا يتطبع الجدول اللي هو مخطط. اذا باش اننا نطراسيو الجدول كما تنقول التلاميذ تاعي، غادي نسيليكسيوني هذا الجدول هذا. اذا باش نسيليكسيوني هي كندير contrôle A بحال هكا، contrôle A مازال، المهم خلي contrôle A من بعد، راه مازال ما تراساش حتى تراسا. اذا غادي نكليكي عليه ونجر نسيليكسيوني بحال هكا، وغادي نجي لهنايا هذا المربع اللي طالع عندكم، وهنايا كاين عندي بزاف تاع الحويجات. عندي ال bottom border الا بغيت نطراسي لتحت، top الا بغيت نطراسي الفوق، اليسار، اليمين، نحيد ال traçage، او لا all نطراسيه كامل. اذا بحال هكا ها هو تطراسا كاملو. الا درت دابا contrôle P نتبعو، كما كتشوفوا الجدول غادي تطبع مطراسي مزيان. هذه حاجة مزيانه. اذا القضية اللي قلت ديال الا بغيت نسيليكسيوني الجدول كامل، مثلا هذا عندي جدول بغيت نسيليكسيونيه كامل، غادي ندير contrôle A، عفوا، contrôle A. Normalement خاص سيليكسيوني غير الجدول اللي مطراسي، ولكن ما عرفت واش هاد ال version فيها شي حاجة ولا لا. ما علينا، جربوها نتوما في 2016 اللي فاش جربتها وراه خدامه مزيان. اذا هذا الجدول ديالنا قديناه. بيت انا هاد العمود الاولاني هذا بيتو مثلا نديرو gras، ندير الحجم تاعو كبير. غادي نجي لهنايا ونكبر الحجم تاع الخط من هنايا، غادي ندير B باش نغلظ الحجم تاع الخط، وغادي نجي لهنايا باش نخلي الخط يجي في الوسط. ها هو العنوان درناه. بيت سيدي نبدل ليه اللون. باش نبدل ليه اللون كاين عندي هذا السطل هذا، الله يرحم والدين ما تمشيوش لهنا، سيروا لهذا السطل هذا وممكن تبدل ليه اللون باي لون بان لك. مثلا انا غندير هذا ال rosé هذا. مزيان مزيان. مزيان. نفترضوا مثلا هذا الجدول هذا، هاد الخانة الفوقانيه كلها. بيت فيها يكون مثلا هذا عنوان، هذا عنوان، كل جوج خانات يكون فيهم عنوان. باش نحيد هذا الفاصل اللي كاين ما بين هاد جوج الخانات هادو، كن sélectionner الخانات بجوج، كنمشي لهاد اللعيبة اللي سميتها merge and center، كن cliquer عليها، كندير OK، وكيجمع ليا جوج الخانات في خانه واحده. وديك الساعات ما نحتاجش نمشي لهم كاملين ونعاود ندير لهم merge center، لا، كنختار غير وحده، كن cliquer، تنجرها عليهم، وهما كاع الخانات. اذا ما نقدرش حدي هنايا need to be the same size، راه the same size. OK، حتى لهنا. اذا بقى لي هذا الاخراني هذا ما نقدرش نزيدو معاهم حيت ما كاينش خط، صافي. وهنايا 15 16، الا بغيتو ي copier غادي ندير غير ن cliquer وغادي ندير copier وهو بي copier. يعني مثلا غنجي لهذا 15 هادي ندير لها بحال هكا، ونجي لهنايا وندير copier، ها هو بي copier ليا غير 15 15 15 15، صافي. اذا نفس المبادئ اللي كنتعلموا كنتطبقوا هنا، يعني اي حاجة تعلمناها كتطبق هنا. دابا ندوزو شوية تاع الحساب. اذا غادي نمسحوا هذا الجدول هذا، الا ما بغيناش نمسحوه بغينا نزيدوا ورقة اخرى، غادي ن cliquer على الزايد هنايا وغتزاد لنا ورقة اخرى. اذا غادي نزيدوا واحد الارقام عشوائيين، مثلا هنايا غادي نديروا عنوان غنكتب فيه number بحال هكا، وهنا غادي ندير number جوج وهكذا. اذا غادي نكمل على بابهم. اذا ن sélectionner جوج، number واحد، number جوج، number ثلاثة، number أربعة. اذا غيعرف اشنو بغيتي دير. عفوا غنرجع، خصني ن sélectionner number جوج بوحدو، وبيكمل ليا 3 4 5 6 الى اخره. اذا هاد الخانة هادي، هاد الخانة A مثلا، هاد العمود A راه ممكن نكبر ليه الحجم ونصغرو من هنايا. كنجي ما بين هاد A و B هنايا فاش كيطلع لي هاد الرمز ممكن نكبرو ولا نصغر ليه الحجم. الا بغيت الحجم تاعو يتقاد اوتوماتيك غادي ندير double clic والحجم ديالو غيتقاد اوتوماتيك. اذا غادي نزيدو واحد المجموعة تاع الارقام اللي كتكون عشوائية، مثلا 12 21 بحال هكا، ارقام عشوائية بحال هكا. نزيد نطبق هادشي على كلشي مزيان. وهنايا مثلا هنا هاد الخانة هادي اللي بغيت ندير دابا بهاد الغوص هذا، بغيت ندير فيها المجموع ديال هادشي كامل. يعني مثلا بغيت ندير المجموع ديال هادو كاملين. الا بغيت ندير واحد العملية حسابيه، اول حاجة كنسبقها هي تساوي، كندير تساوي بحال هكا، كندير تساوي، من بعد 21 بنزيد عليها 21، بنزيد عليها 6، بنزيد عليها 189، بنزيد عليها 21. اذا تنختار تندير تساوي، كن cliquer على الرقم زائد وتن cliquer زائد تن cliquer، وملي غادي ندير entrée غادي يعطيني المجموع. غير هو فين كاين الاشكال، هاد العملية يدوية وتتاخذ بزاف ديال الوقت. الا بغينا نديروها اوتوماتيك يكفي فقط انه نكتب تساوي، ياك. وشنو هو الجمع بالفرنسي؟ الجمع بالفرنسي هو ال somme، الجمع ب l'anglais هو ال sum، الجمع بالفرنسي هو la somme، SOMME. انا عندي PC ب l'anglais، الا كان عندك PC بالفرنسي راه خصك تكتب ال somme بالفرنسي، قلب عليها. اذا انا غادي نكتب ال somme بحال هكا اللي هو الجمع، وغادي نحل قوس بحال هكا، عفوا خصني ندير shift 9، و غادي نختار داكشي اللي بغيت نجمع. مثلا بغيت نجمع هادو كاملين وندير entrée. اشنو اللي سهل؟ تبقى هادي زائد هادي زائد هادي ولا تساوي ال somme. وباش نكون فيرميو بلي راه فعلا كتعطينا نفس النتيجة، غادي نجيو لهنايا غادي نديرو ال somme، غادي نحل واحد القوس بحال هكا، عفوا، وغادي نختار هاد القيم اللي كاين هنايا وغادي ندير entrée، وها هو كيعطيني نفس القيمة exacte، صافي. وشنو هي افضل حاجة في هاد ال fonction اللي درنا؟ هو مثلا تنديرها غير في خانه واحدة، تنجي تن cliquer تنجر وكتطبق عليهم كاملين. يعني الا جيت لهنايا ودرت جوج، شتي كل خانه كيدير لها الحساب تاعها مزيان، وهذه حاجة رائعة جدا. دابا الا بغيت ندير ال somme ديال هذا الشيء كامل، بغيت ندير ال somme ديال هذا العجب كامل، غادي ندير تساوي وغادي ندير ال somme وغادي نفتح واحد القوس وغادي ندير هاد، نختار هاد العجب كامل غن sélectionner وغادي ندير entrée، وغادي يعطيني la somme ديالهم او لا ما يسمى ب la somme totale او la somme totale. ف كما كتشوفوا هاد الشيء راه ساهل وبسيط، وان شاء الله كما قلت غنتعلموا هاد الشيء دقه دقه، وغنتعلموا شنو هما جوج النقاط اللي كاينين هنايا، علاش كنديروا قوس، علاش كنحلوا قوس، علاش كنسدوا قوس، ملي كندير ال somme شنو هما هاد ال fonctions، شنو هي اللي كتبها. اذا غادي تعلموا هاد الشيء كامل ان شاء الله. اذا غادي نتعلموا هاد الشيء كامل ان شاء الله دقه دقه، شوية بشوية à zéro. اذا هاد الشيء، هاد الفيديو هذا او هاد الشيء اللي درنا دابا هو فقط. مقدمه بسيطة لهذا الشيء اللي جاي ان شاء الله. فاتمنى من القلب انه الفيديو نال اعجابكم. الى عجبكم تنساوش ديروا لنا واحد ال like، اشتراك في القناه، والى لقاكم في فيديو اخر. دمتم في امان الله وتهلاو.